ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير. معاكم زميلكم زياد عبيان من الفرقة الثالثة، وان شاء الله هشرح لكم سيكشن الفسيولوجي بتاع السي في اس بعنوان Cardiac Auscultation and Radial Pulse and Arterial Blood Pressure. عايزين بس قبل ما نبدأ نفتكر زمان اللي توفوا السنين اللي فاتت ونديرهم بالرحمة والمغفرة. طيب نبدأ بالسيكشن بتاعنا. احنا قلنا السيكشن بتاعنا متقسم لثلاث حتت. هنبدأ بالكاردياك اسكولتيشن. يعني ايه كاردياك اسكولتيشن؟ اسكولتيشن ده اللي هو ان احنا نستخدم السماعة علشان نعرف نسمع حاجة. فانا بقول كاردياك اسكوتيشن يبقى انا عايز اسمع ضربات القلب، الصوت بتاع القلب. احنا عارفين القلب بيبقى ليه صوت، فاحنا لو عايزين نعرف بقى الصوت، كل صوت معناه ايه. تمام. هو المفروض القلب ليه تقريبا 4 ساوندز، اربع اصوات. احنا بس هنهتم باول اتنين اللي هم اللي احنا بنسمعهم. الاتنين التانيين دول بنحتاج تكنيكس مختلفة علشان نعرف نسمعهم. فاحنا دلوقتي هنركز على الاتنين دول. فعندنا هنا الانترودكشن بتقول the beating of the human heart is associated with production of several sounds. عارفين ان البيتنج بتاع الهارت، القلب، بيعمل اصوات. Two of which can be heard normally using the stethoscope, namely first and second. في اتنين بس اللي انا اقدر اسمعهم بالسماعه، اللي هم اصلا اللي احنا بنسمعهم في العادي. انا لو حطيت بس وداني كده على قلب حد هسمع الصوتين دول. لكن الصوتين بقى التانيين، الثيرد والفورث، دول محتاجين تكنيكس تاني زي ما احنا قلنا. فهنعمل فوكس على الصوتين دول. طيب الفيرست والسكند هارت ساوند بيحصلوا ليه؟ بيحصلوا بسبب closure of valves. لما الفالفات بتقفل، احنا عارفين ان الهارت عنده 4 valves. تمام. مع قفلة كل فالف بيحصل صوت. ففي الأربعة بيتقسموا لاتنين واتنين. اتنين بيقفلوا في نفس الوقت واتنين بيقفلوا في نفس الوقت. فاتنين بيعملوا الفيرست ساوند واتنين بيعملوا السكند ساوند. تمام. نبدأ بالفيرست هارت ساوند. مين كوز الكلوجر اوف اتريوفنتريكولار فالفز، اللي هي الاتريوفنتريكولار فالفز، الفالف اللي بين الاتريوم والفنتريكل. الاتريوم والفنتريكل اللي هم عندنا مين؟ الميترال اهي والترايكازم. دول لما بيتقفلوا بنسمع أول صوت في القلب. ماشي. البيتش بتاعهم اللي هو تردد الصوت لو بيتش، يعني في الغالب بيبقى 60 هرتز. ماشي. بيتسمع كأنه لب. تمام. الديوريشن بتاع الفيرست هارت ساوند، المدة لما الفالف بتقفل تقعد تقريبا 0.16 سكند. طيب ريليشن تو كاردياك سايكل، امتى بيحصل الكلوجر او الفيرست هارت ساوند؟ في العمليتين دول، ودول موجودين في المحاضرة بتاعت الكاردياك سايكل. لازم نكون فاهمينهم وحافظينهم علشان نعرف نربطها بالسكشن. اللي هم ايه الفيزز؟ ايزومتريك كونتراكشن فيز والفيرست بارت اوف ايجكشن فيز. طبعا موجودين في التفصيل في المحاضره. فيست هيرد اد نسمعهم فين؟ ايه اكتر مكانين بنسمعهم؟ احنا قلنا الاتريوفنتريكولار فالف. الاتريوفنتريكولار فالف اللي هم مين؟ اللي هم الميترال والترايكاسبيد. يبقى انا لو حطيت السماعه على الميترال او الترايكاسبيد هسمع الفيرست ساوند بوضوح. تمام. ده بالنسبه للفيرست هارت ساوند. طب السكند سادن كلوجر اوف ايه؟ اوف الاثنين التانيين بقى، السيميليونر، اللي هم مين؟ البلمونري والاورتيك. البيتش بتاعهم، الفريكونسي بتاع الصوت هاي، اعلى، 100 هرتز، وبيتسمع كانه ضب. يبقى كده صوت القلب يبقى لب ضب لب ضب لب ضب. فيرست لب، تاني ضب. الديوريشن، المده بتاعت الكلوجر تبقى 0.1، اقل من الفيرست. يعني الاول بياخد وقت شويه في القفله، لكن التاني بيقفل بسرعه. طيب الريليشن، الايزومتريك ريلاكسيشن فيز في ناحيه الكاردياك سايكل. المحاضره الكاردياك سايكل هتسهل عليك الحته دي. اخر حاجه بيستر، اسمعها امتى؟ اسمعها فين؟ عند السيميليونر فاربس، اللي هم مين؟ اللي هم الاثنين دول. ماشي. يبقى احنا كده علشان نبصمج الجدول ده، نحفظ كده الفيرست والسكند. الفيرست فين؟ الفيرست عند الاتريوفنتريكل. الاتريوفنتريكل ده كده فيرست اهو، فيرست. واحنا عارفين الاتريوفنتريكل مين؟ الاتريوفنتريكل فالف، الترايكاسبيد والميترال. دي حته كده، دي حته اناتومي. تمام. يبقى الاتريوفنتريكل فيرست، لكن السيميليونر سكند. اللي هو مين السيميليونر؟ البلمونري والاورتيك. طيب مين الهاي بيتشد؟ ده هنا لو وهنا هاي. لب دب، اللب لو، لو، لكن الهاي دب. طب اللو اللي هي الديوريشن لونجر، لو خدت بدل الفيرست لو، لب، لونجر، الطويل كلها اللات. لكن هنا شورت. والكاردياك سايكل لما بنذاكر المحاضره بتاعه الكاردياك سايكل هنفهم الموضوع ده اكتر، وهي اصلا موجوده بالتفصيل في المحاضره. وبيست هيرد ات، انت تشوف كده ايه الاتريوفنتريكال فالفز اللي عندك وانت هتعرف الاتريوفنتريكال فالفز هم ماتر وكاتبت، لكن السيميليونر هم الاورتيك والبلمونري. اتمنى تكون الحته دي سهله. هي اصلا هي سهله ما فيهاش حاجه. طيب ايه بقى اهميه الكاردياك اسكوتيشن؟ ليه الواحد ليه اسمع ضربات القلب؟ طبعا هي لو نورمال تمام مفيش مشكله. طب انا لو عندي مشكله زي الفالفر ديزيز، مشاكل في الصمامات نفسها، الفالفز فيها مشكله، هتسمع صوت ميرمرز دي اللي هو بيبقى صوت كده عامل زي الهمهمه او صوت غريب. مش ده اللبضب. اللبضب دي قفله الفالف.
تعمل لب لب. طب الميرمرز ده صوت عامل كده، تمام؟ الصوت بيبقى خشن كده. طيب ايه بقى الماتيريالز اللي احنا بنستخدمها؟ احنا بنقول هارت اسكولتيشن، كاردياك اسكولتيشن، يبقى احنا هنستخدم ايه؟ هنستخدم السماعات. طيب لازم نفهم بقى السماعات دي بتتكون من ايه، الكومبوزيشن بتاعها. اولا ده اسمه ايه؟ اسمه ستيثوسكوب. ستيثوسكوب، تمام؟ هي السماعه اللي انا هستخدمها عشان اعمل اسكولتيشن. معموله من ايه؟ معموله من تو اير بيسز اهي، الحتتين اللي انا هحطهم في وداني، which must be fitted to the auditory meatus. auditory meatus دي اللي هي الحته الفتحه اللي في الودان عشان اعرف احط فيها الاير بيس. طيب مربوطه بايه؟ مربوطه برابر اهو، الاير بيس connected to a rubber tube. هي دي الرابر تيوب اللي هي مطاط كده، لحد ما نوصل للشيست بيس. الحته دي كده اسمها الشيست بيس. ليه شيست بيس؟ عشان دي اللي انا احطها على الصدر علشان اعرف أسمع. متكونه من ايه؟ متكونه من البل والدايفرام، تمام؟ اللي هي دي الحته دي اسمها الهيد او الشيست بيس، بل ودايفرام. البل عشان اسمع اللو بيتش ساوند، لكن الدايفرام عشان اسمع الهاي بيتش ساوند، اللي هم مين؟ اللي هي دي طب ودي طب. طيب ايه بقى الحاجات طيب ايه بقى الحاجات اللي احنا المفروض نعملها علشان نعرف نسمع صوت القلب كويس؟ احنا كده عرفنا ان في فور فالفز، لازم تعرف مكانهم وتعرف كل واحده بتعمل ايه، زي ما احنا قلنا مين الفيرست ومين السكند، علشان تعرف تسمع كويس الفيرست والسكند ساوند. اول حاجه طبعا احنا محتاجين نكون في مكان هادي، في وايت بليس، عشان تعرف تسمع كويس. تلبس بقى السماعات. بعد كده تعمل ايه؟ تعمل تو ستيبس مهمين جدا. اولا لازم تحدد الفيرست ساوند من التراكاسبت والميترال، والسكند من الاورتيك والبلمونري. طيب تعالوا نبدا بالفيرست ساوند. الفيرست ساوند هنحتاج ان احنا نستخدم الشيست بيس، تمام؟ من انهي حته؟ البيل اوف شيست بيس. يعني ايه؟ يعني انا هستخدم الحته دي، البيل دي، الحته دي من الشيست. خدها حطها على المنطقتين دول. طيب المنطقه دي ودي نعرفها ازاي؟ انا عايز احددها كويس. الميترال موجوده فين؟ الميترال موجوده في الميد كلافيكولار لاين. الميد كلافيكولار ده لاين ده، نروح عند الكلافيكل اللي هي القوه اهي، نروح عند الكلافيكل في نصها وشد خط، تمام؟ اهو ميد كلافيكولار لاين. موجوده في الفيفث سبيس. احنا عارفين بين كل ريب وريب في سبيس، هو الانتركوستال سبيس. دي فيرست، سكند، ثيرد، فورث، الفيفث. خط بالطول ميد كلافيكولار لاين، والخط بالعرض اللي هو الفيفث سبيس، هيتقابلوا عند النقطه دي. النقطه دي مين؟ دي الميترال اريا. يبقى انا لما احط البل على الميترال اريا في الحته دي، هسمع الصوت الفيرست ساوند، ليه؟ عشان انا موجود عند الميترال. طيب لو انا مش عايز احط هنا، عايز احط على التراكاسبت. التراكاسبت دي موجوده فين؟ التراكاسبت موجوده في اللور بارت اوف الاسترنم. ادي الاسترنم عندنا اهو، ماشي؟ انت حط البل على اللور بارت، الحته اخر الاسترنم، فوق الزيفويد، بين الاسترنم والزيفويد اهي، هي الحته دي. لازم تعرف قوي المكان بتاع المايتر والتراكاسبت. الحته دي اناتومي شويه، بس احنا لازم نكون فاهمين وعارفين مكانهم فين بالظبط. ده بالنسبه للفيرست ساوند. يبقى هنعمل ايه؟ apply the bill of the chest piece of the stethoscope which detects very low pitched sound، تمام؟ اللي هي ايه؟ اللي هي الفيرست هارد ساوند slightly over the following two areas، اللي هما مين areas؟ الميترال area والتراكاسبت area اللي هي على الفالف نفسها. to hear the first hard sound على الميترال والتراكاسبت. الميترال قال لك to hear عشان اسمع الميترال كومبوننت بتاعت first sound فين؟ in the fifth space في الميد كلافيكولار لاين، الفيفث intercostal space. تمام؟ المكان ده موجود فيها ايه؟ موجود فيه الايبكس بتاع الهارت. هو بقى ايه؟ يعني الايبكس هنا هو فوق الايبكس شويه. طيب بالنسبه للتراكاسبت، عشان اسمع التراكاسبت كومبوننت اللي هي قفله التراكاسبت فالف، ماشي، اللي هتدينا برضو الفيرست ساوند فين؟ ان ذا لور بارت اوف ستيرن. فاحنا كده نعرف الفيرست ساوند عباره عن مايترال تراكاسبت. المايترال فين؟ المايترال موجوده في الميد كلافيكال لاين في الفيفث انتركوستال سبيس. ميد كلافيكال لاين فيفث انتركوستال سبيس، لكن التراكاسبت في اللور بارت بتاع الستيرن. كده انا عرفت ان ازاي اسمع الفيرست ساوند. هستخدم ايه من السيسكوب؟ هستخدم البل. طيب السكند ساوند بقى، السكند معتمد على الاورتيك فالف والبلمونري فالف. فين البلمونري والاورتيك؟ البلمونري موجوده في السكند سبيس كلوز ستيرنم. هم هتروح عند الاسترنم اهو في السكند سبيس، سكند انتركوستال سبيس عند الاسترنم، والاورتيك برضو عند الاسترنم في السكند رايت انتركوستال سبيس. يبقى كده البلمونري على الاسترنم والاورتيك برضو على الاسترنم، وهما الاثنين في السكند انتركوستال سبيس، بس واحد عند الليفت وواحد عند الرايت. ماشي، نقرا كده الكلام بسرعه. ابلاي ذا دايفرام. الدايفرام اهو، الدايفرام بتاع البيل اهو، حط الدايفرام عشان اسمع السكند. يبقى البيل فيرست، الدايفرام سكند. حط الدايفرام بتاع شيست بيس عشان اسمع الفريكونسي ساوند اوفر ذا تو ارياز اوف ذا سكند هارت ساوند، اللي هم الاورتيك فالف والبلمونري فالف. طيب احنا ليه هنا استخدمنا البيل وليه استخدمنا الدايفرام؟ عشان احنا هنا قلنا ان البيل عشان اللو بيتش ساوند، لكن الدايفرام عشان الهاي بيتش ساوند. اللو اللي هو الفيرست اهو،
اللو اللي هو الفيرست، والهاي اللي هو السكند، يبقى ده بيل وده دايفرام. تمام. ماشي، ملخص سريع بقى كده عشان نحفظ اماكنهم. هم كلهم ريليتد تو استرنم ما عدا واحده بس هي المختلفه، ريليتد تو ميد كلافيكولار لاين. ماشي، نحفظ السبيسز. السكند ساوند اللي هم الاورتيك والبلمونري، هم الاثنين عند الاسترنم في السكند انتركوستال سبيس، بس واحده عند الرايت واحده عند الليفت. لكن الترايكاسبيد لا في الاسترنم من تحت، لور بارت اوف الاسترنم. اما الميترا في الفيفث انتركوستال سبيس عند الميد كلافيكولار لاين. انت لو فاكر الرسمه وفاكر الصوره هتعرف تحل كل حاجه. ولازم تربط ان في ثلاثه موجودين عند الاسترنم وواحده موجوده عند الميد كلافيكولار لاين. والموجود عند الميد كلافيكولار لاين اسمها مايترال ميد، لكن الباقي ريليتد تو ايه؟ ريليتد تو الاسترنم. واحده على اليمين واحده على الشمال، وواحده في اللور سيرفيس. طيب احنا دلوقتي خلصنا الكاردياك اسكولتيشن، نخش على الجزء الثاني، البالبيتيشن اوف راديال بالس. يعني ايه بالبيتيشن اوف راديال بالس؟ اللي هو ان احنا بنحس بضربات القلب البالبيتيشن عن طريق الراديال ارتري. تمام. اللي هو ازاي؟ اللي هو بالشكل ده، الراديال ارتري ماشي اهو عند الراديوس من بره. ماشي، هنشوف اخر حته ليه ونحط صوابعنا علشان نحس بالراديال بالس. الديفينيشن: it is a wave of ventricular contraction that spread along the wall of blood vessels. احنا عارفين ان الفنتريكل لما بيعمل كونتراكشن بيعدي الدم في الاورطه ويروح للجسم كله، من ضمنهم الارتري اللي اسمه راديال ارتري، هو ده اللي احنا معتمدين عليه الحته دي. الميثود ازاي بقى اعمل الحوار ده؟ بان انا اجيب اهو الايد الشمال، واجيب الايد اليمين، واحط ثلاث صوابع اللي هم مين الثلاث صوابع؟ الاندكس والميدل والرينج، اللي هو السبابه والوسطى والبنسر. ماشي، ده بيبقى بروكسيمال وده بيبقى ميدل وديستال. بروكسيمال وميدل ديستال لمين؟ للهارت. ماشي، يعني ده قريب للقلب اهو وده بعيد عن القلب. والراديال ارتري اهو، والراديال ارتري ماشي، هناخد اخر حته منه سبكيوتينيوس، هو اصلا قريب من الجلد هنا، واحط ثلاث صوابع علشان احس بالبالبيتيشن. وانا بقول الميثود: by the palpating the lower part of radial artery، باخد اخر حته بس. radial artery over the lower part of radius where it's continuous. يعني بشوف كده، بروح عند الراديوس، قد الراديوس اهو، واقوم حاطط صابعي على الجلد من بره، بحس بالراديال ارتري. مين الصوابع اللي انا هستخدمها؟ الاندكس والميدل والرينج، اللي هم الثلاثه اللي في النص. ثلاث صوابع اللي في نص الايد. ايه بقى اهميه البالبيتنج اوف راديال؟ انا بعمل كده ليه؟ علشان لما انا احط ايدي هحس بالكونتراكشن، البلبيت، نبضات القلب، تمام، هحس بالبلس. فمن ده اقدر اعد البلسيشن بير مينيت. انا احط ايدي كده واقعد على كل كونتراكشن، كل ما يحصل بلس، كل ما احس ببلس اعد 1 2 3 لمده دقيقه. المفروض احس من ايه؟ من 60 ل 90. فده كده indicates الهارت ريت. يبقى انا كده عرفت الهارت ريت من الراديال بالس. والريتم ريجولار المفروض بين كل بالس وبالس يبقى مثلا مده معينه، تبقى تزيد شويه وتقل شويه، تزيد شويه وتقل شويه، لا لازم تبقى في ريتم علشان كده اكون نورمال. لو irregular يبقى انا كده عندي مشكله. طيب الفورس دي اللي هي الاكسترنال بريشر اللي انا النيدد علشان اقفل البلاد فلو. يعني ايه الحته دي؟ يعني انا استخدم البروكسيمال اللي هو الاندكس، الصباع ده، واقوم ضاغط في المنطقه دي، ضغط الصباع ده بس من غير دول. بفضل اضغط لحد اما احس ان الدم مش ماشي هنا، ما احسش ببلس في الدول. يبقى انا بقفل بده، ماشي، لحد ما احسش ببلس هنا. طيب انا كده عملت ايه اهو؟ ات اكسترنال بريشر اللي هو من الصباع نيد تو اوكلود ذا بلاد فلو كومبليت، عشان اقفل البلاد فلو. بستخدمه بمين؟ بالبروكسيمال فينجر اللي هو الاندكس اهو، بستخدمه في البروكسيمال فينجر اللي هو الاندكس لحد ما اقفل الارتري خالص، لدرجه ان الميدل فينجر اللي هو ده، الميدل فينجر وطبعا الديستال مش هيحسوا ببلس. ده بقى بيثبت لك ايه؟ ده انا عملت ايه بالفورس كده؟ انا عرفت السيستوليك بريشر. يعني شوف الضغط اللي انت عملته ده، الضغطه دي قوه السيستوليك بريشر. ما هو السيستول بريشر ده ضغط، دي قوه دم ماشيه في الارتري، ماشي بضغط معين، ببريشر معين، وانا عملت بريشر بصباعي على المنطقه دي. فالبريشر اللي انا عملته بقى ايكوال البريشر بتاع السيستوليك بريشر، فهم الاثنين كنسلوا بعض. فالبريشر اللي انا عملته بصباعي ده هو ايكوال البريشر بتاع السيستوليك بريشر. المفروض ان الراديال ارتري ماشي في الحته دي اهي، ماشي في الحته دي. ماشي، انا بقفله بايه؟ انا بقفله بالبروكسيمال اللي هو الاندكس. ماشي، انا ضغطت على الحته دي، الارتري ده كده قفل خلاص، انا قفلته، بقى مفيش دم ماشي هنا. تمام. ده كده اثبت لي السيستول. يعني ليه السيستول؟ عشان السيستول بريشر دي هو ضغط الدم اللي ماشي في الشرايين during الهارت كونتراكشن. فانا لما اقفل الحته دي، ده معناه كده ان السيستوليك بريشر هو ايكوال الضغطه بتاع صباعي، هما الاثنين قد بعض، عشان كده كنسلوا بعض. اخر حاجه كونديشن اوف ذا ارتري رول. يعني ايه؟ يعني حاله الارتري رول، فممكن يكون في اتروسكلروسس، تسرب شرايين. ساعتها هتحس بحاجه كورد، حاجه ناشفه، تحس ان الارتري كده بدل ما يكون طري كده وخفيف، هتحس ان هو ناشف.
تيست باي برضه بريسنج ورولينج، بضغط واقعد احرك كده، احرك فوق، اقعد احرك بالريديال ارتري بالفينجرز. لو كان كورد لايك، كان كورد ناشف كده، هيبقى ايه؟ اثيروسكليروس. نخش على اخر واهم حاجه عندنا في السكشن النهارده، هو measurement of arterial blood pressure، ان احنا ازاي نقيس الضغط. طيب يعني ايه بس الاول arterial blood pressure؟ هو الضغط الموجود على اللاترال وولز بتاعت الارتريز، ماشي، اللي هنا في دم بيبقى ماشي بيبقى ضاغط بقى على الشرايين. هو ده الارتيريال بلاد بريشر، lateral pressure of the blood on the arterial wall. يتقسم بقى ضغط الدم ده لسيستول ودايستول. ايه هو السيستول؟ السيستول هو الفنتريكل كونتراكشن بتاع الهارت، ان القلب بيعمل كونتراكشن علشان يوصل الدم للجسم كله، ده اسمه سيستول. بس سيستول كده إيه اللي بيحصل؟ القلب بيعمل كونتراكشن، الكونتراكشن الجامد بتاعه او في الفنتريكلز علشان يوصل للجسم كله. طيب اما الدايستول، الدايستول ده اللي هو القلب نفسه بيحصل له دايليتيشن، القلب بيحصل له دايليتيشن علشان الدم نازل من الاتريوم رايح للفنتريكل، فالدم هو نازل هو بيحتاج مساحه، فبيعمل دايستول بيوسع الفنتريكل بتاعه. تمام، بس ستول هيعمل كونتراكشن، لكن دايستول بيعمل ريلاكسيشن للماسل بتاعه الهارت علشان يستوعب كميه الدم اللي داخله. طيب هو ده السيستول. يبقى الثاني ايه السيستول؟ maximum blood pressure reaching in the arteries during systole. يعني ايه السيستول؟ ايه during systole؟ السيستول هو contraction of ventricles of heart. اقوى بقى حاجه اول ما يعمل contraction، ده الماكسيمم بريشر اللي هيوصل للارتريز. امتى بيبقى ماكسيمم بريشر؟ لما القلب بيعمل ventricle contraction اللي هو السيستول، بيبقى متوسط 120. الضغط في الحالة في الغالب بيكون 120، ده السيستول. والرينج بتاعه منين؟ من 90 ل 150. تعرف لازم مهم جدا تعرف الارقام دي للحياه حتى، مش لازم علشان السكشن، والارقام لازم تيجي على فكره في العمليه. طيب اما الدايستول it is the minimal pressure reaching in the arteries. ليه minimal pressure؟ علشان هنا القلب ما عملش contraction، هو هنا عمل relaxation عشان ياخد الدم اللي داخل. فهو لما بيعمل دايستول او دايليتيشن للفنتكلز بتاعه، هو كده ما فيش contraction، ما فيش ضغط دم في الارتريز، فالدم ساعتها بيكون ماشي ايه؟ بيكون مينيمال، قليل جدا، الضغط بيبقى ضعيف، بيبقى متوسط كام؟ 80، والرينج بين 60 ل 90. ماشي، هقولها تاني بسرعة الفرق بين السيستول والدايستول. السيستول نفسه سيستول يعني هارت كونتراكشن، يعني كونتراكشن اوف فنتريكلز، يعني الدم هيوصل هيعدي في الاورطة ويمشي في شرايين الجسم كله. دايستول ده دايلاتيشن اوف الفنتريكلز اوف هارت، علشان كده طالما عمل دايلاتيشن يبقى هو ايه؟ الدم داخله، يبقى كده هيحصل ان الارتريز هتكون فيها مينيمال بريشر علشان ايه؟ القلب ما عملش كونتراكشن، فكده الضغط في الارتريز هيبقى قليل. لكن السيستول الضغط بيبقى عالي في الماكسيمم عشان الهارت عمل كونتراكشن عنيف. يا رب تكونوا فهمتوها. ايه بقى الماتيريالز اللي احنا هنستخدمها؟ السفنجمانوميتر اللي هو جهاز الضغط العادي بتاعنا، والستيثوسكوب اللي هي السماعه، احنا لسه قايلين تفاصيلها من شويه. طب السفنجمانوميتر apparatus علشان اميجر الارتيريال بلاد بريشر consists of ايه بقى؟ الكف اللي هو الرابر باك covered with closed envelope، يعني اهي دي اللي اسمها الكف اللي انا هلفها حوالين الدراع. ماشي، هي بتبقى رابر باج علشان هي هيحصل لها انتفاخ، تقعد تنتفخ كده كتير، فمحتاجه تكون رابر عشان تبقى سهله ولينه. ومن بره بتبقى عليها زي كلوز كده، قماشه. ماشي اهي، rubber bag covered with closed envelope connected by one tube with mercury manometer and by another tube to a hand operated pump with a release valve. بمعنى انها بتبقى طلعوا منها two tubes، واحده علشان تمسك مع البامب، واحده عشان تمسك مع السفنجمانوميتر نفسه، معمول من الكف والبامب. والبامب دي بتبقى مطلعه تو تيوبس، واحده مع السفنجمانوميتر، واحده مع البامب اللي انا هستخدمه. احنا عندنا طريقتين عشان اقيس الضغط، طريقه بالباتري وطريقه اسكالتاتري. نبدا بالطريقه البالباتري مثلا. الطريقه البالباتري دي معتمده على الريديال بالس اهي، معتمد على الريديال بالس اللي احنا لسه قايلينها من شويه. طيب ازاي بقى؟ بنقفل الارتري الداخل هنا اللي هو بريكال ارتري، بنقفل عليه الدم خالص اهو، بنقفله فالدم ما يوصلش للحته دي. وهنعرف ليه كمان شويه. بيديترمين اونلي ايه؟ السيستوليك بريشر. يعني انا بعمل البالباتري ميثود دي علشان احدد السيستول، زي ما احنا قلنا حتى في الريديال بالس احنا بنستخدمه ليه؟ علشان نشوف في السيستول ساعه ما قلنا الفورس. يبقى البالباتري ميثود علشان السيستول بس. ازاي؟ بان انا هخلي البريشر انسايد الكف اهو، البريشر اللي جوه يبقى اعلى من ضغط الدم، فيقفل على الدم فالدم ما يعرفش يكمل، او يقفل الدم على مين؟ على البريكال ارتري، فبالتالي مفيش دم هيمشي في الريديال ارتري، فالريديال بالس هيحصل له ايه؟ هيحصل له ديسابير. نخش بقى على الستبس بتاعتنا. اول حاجه عندنا بنجيب الكف ونحطه حوالين الدراع. انهي بارت من الدراع؟ من اللور بارت، انت مش تحط من الابر، حط في اللور بارت.
فين بالظبط؟ في الانتركوبيتال فوسا. دي اللي هو الديبريشن، لو انت فردت ايدك كده وبصيت هتلاقي في ديبريشن كده بين الارم والفور ارم في النص كده، دي الانتركوبيتال فوسا. ماشي، بتسيب بقى مسافه بينهم كده بتاع 3 سم كده. ماشي، بقى في اللور بارت اباف ذا انتركوبيتال فوسا بايه؟ ب 3 سم. واحنا قلنا في تيوبس طالعه، التيوبس اللي بتطلع من الكف دي حطها في الميديال، ناحيه الميديال بارت. ليه؟ علشان هنا احنا عندنا البريكر ارتي ماشي كده، ماشي في اللاترال، فعلشان التيوبس دي ما ترخمش على البريكر ارتري فانا بحطها ناحيه الميديال بارت. ثالث حاجه ودي حاجه مهمه، في ان انا المونوميتر بتاعي لازم يكون في نفس المستوى بتاع الهارت. يعني انا ما ينفعش اعمل اقيس لوحده الضغط ويكون مثلا المونوميتر ده فوق ولا تحت على الارض، لازم يكون في نفس المستوى علشان ده ضغط. عشان انا لو حطيته فوق الضغط هيقل، ولو نزلت تحت الضغط هيزيد، القرايه هتبقى غلط. عشان اضمن ان القرايه تطلع صح لازم يكون المونوميتر ده في نفس الليفل بتاع الهارت. ماشي، يبقى احنا كده 3 ستيبس تاني. اول ستيب، الكف لازم يكون في اللور بارت، فين؟ above الانتركوبيتال فوسا ب 3 سم، والتيوب اللي طالع منه تكون ناحيه الميديال سايد، والمونوميتر يكون في الليفل بتاع الهارت. The cuff is wrapped fairly tightly around the arm with lower edge above the cubital fossa ب 3 سم and connecting tubes اللي طالعه منه on the medial side of the arm. الميركوري مانوميتر بتاعي يكون same level of the heart، نفس الليفل. بعد كده بقى بتحط الميدل 3 fingers على الراديال ارتري عشان تحس بالراديال بالس. بعد كده بستخدم البامب بتاعتي عشان اعمل انفليشن للكف، ان انا اقعد ادخل هواء جوه الكف علشان اقفل البريكال ارتري فما احسش بالراديال بالس. يبقى انا حاطط صابع هنا ليه؟ حاطط صابع عشان احس ان الراديال بالس راح. طيب اول بقى ما يروح خلاص، حصل هنا الحته دي اتقفلت والدم وقف هنا خلاص ما بيكملش في الايد، ببدأ بقى أفتح البامب slightly gradually واحدة واحدة لحد ما إيه، لحد ما أحس بالبلس تاني. أول بقى ما أحس بالبلس أبص على القراية. القراية اللي شفتها دي قراية السيستول. نقول الحتة الأخيرة دي تاني. أنا بعد ما حطيت الكف حوالين الآر بعمل إيه؟ بمسك البامب وأقعد أضغط عليها أضغط عليها لحد ما أدخل هواء جوه الكف فيحصل لها انفليشن. طيب ده أهميته إيه؟ إن أنا بنفخ الكف فبالتالي هو بيضغط على البريكال ارتري اللي داخل. فلما بيضغط على البريكال ارتري كده الريديال ارتري مش هيتغذى، مش هيمشي جواه دم. بحس بالريديال ارتري ازاي؟ بصوابعي. كده انا عرفت ان البريكال ارتري اتقفل ومفيش دم ماشي جوه الارتري، او يعني مفيش بالس ماشي. ببدا بقى جرادولي بالفالف اللي هنا، هي الحته دي ببدا افتحها واحده واحده جرادولي كده، فالهواء يطلع ماشي والدم يعدي. اول ما يعدي هبدا احس بالبلس تاني. اول ما تحس بالبلس ده البلس اللي هو ايه؟ السيستوليك بريشر. تبص بقى ساعتها على الميركوري، والقرايه اللي هيقراها لك دي هي هتكون السيستوليك بريشر. اهو inflate the cuff using the pump، بستخدم البامب عشان اعمل inflation للكف with its valve closed. الفالف دي لازم تكون closed عشان الفالف دي بتخرج الهواء، فانا مش هدخل هواء واخرجه، لا انا هدخل هواء واقفلها علشان احبس الهواء جوه. until the radial pulse disappear. اول ما radial pulse disappear اعمل ايه بقى؟ with your finger kept on the radial pulse، اهو حسيت ان radial pulse مش موجود، اعمل open the valves، ابدا افتحها واحده واحده. فلما بافتحها واحده واحده الضغط بيقل. ليه الضغط بيقل؟ عشان الهواء اللي جوه ده بيبدا يطلع من الفالف، او عمال يطلع من الفالف. gradually until the radial pulse is filled again. بفضل حاطط ايدي وافتح الهواء ده وافتح الفالف واحده واحده لحد ما ابدا احس ان الراديال pulse رجع تاني. اول بقى ما احس بيه ابص على الميركوري ليفل، والقرايه اللي انت هتشوفها دي هتكون ايه؟ هتكون السيستوليك بريشر. تمام، هي رخمه شويه بس انت اول ما تفهمها واول ما تجربها عملي هتلاقي الموضوع سهل جدا. نخش بقى على الاسكاتيتوري ميثود، ودي هنستخدم فيها الستيثوسكوب اللي هي السماعه. اللي اسمها اوسكالتاتوري يبقى اكيد هنحتاج سماعه. طيب الاسكاتيتوري دي مهمه ليه؟ علشان بتحسب لك السيستول والدايستول هما الاثنين، لكن البالباتوري كانت بتحسب السيستول بس. طيب لازم نعرف كده ان البريكال ارتري الدم اللي بيبقى ماشي فيه بيبقى ماشي في ستريم لاين، هو بيبقى ماشي في خط مستقيم يعني which is silent، بيبقى ملوش صوت. عايز دم ماشي عادي مفيش صوت خالص. طب انا بقى لو عملت الكف ده حوالين البريكال ارتري وجيت اسمع الصوت اللي هنا اللي هو وانا بقى في اللي هو ايوه في المرحله دي، في حاله ما بيحصل له كونستريكشن الصوت بيبدا يضطرب، بدل ما يبقى سايلنت بيبقى توربيولنت اللي هو بيبقى فيه اضطراب. ليه؟ لان انا كده الدم المفروض ان هو ماشي في البلاد فيسل عادي، انا ضغطت الوول بتاعه، فالدم بدل ما كان ماشي في طريق مستقيم لا ده قاعد عمال يخبط في الحيط، عمال يخبط في الحيط، بالتالي بيطلع صوت. فبيطلع صوت امتى؟ لما اعمل كونستريكشن على البلاد فيسل. لكن طول ما هو مفيش اي كونستريكشن ماشي عادي بيبقى سايلنت. يبقى انا لو سمعت صوت يبقى في حصل كونستريكشن على البلاد فيسل. الكونستريكشن ده انا هعمله ازاي؟ هعمله بالكف بتاع السفنجوانويتر. بيطلع بقى الاصوات دي، الاصوات اللي بتطلع دي اسمها كورتيكوب ساوند. طبعا كورتيكوب ساوند دي مهمه جدا في الاوسكولتيشن ميثود، دي اللي انا هستخدمها اصلا عشان احدد بيها السيستول والدايستول. ايه بقى الستبس بتاعتنا؟
اول تو ستيبس زي ما احنا قلنا بنحط الكف برضو في اللور بارت بتاع الايد، الدراع فوق الانتراكيبتال فوسا ب 3 سم، وتحط برضو دي في الميديال سايد، وده في نفس الليفل، نفس الكلام في اول تو ستيبس. تبدا بقى تعمل بالبيتيشن كده على البريكال ارتري، تعرف مكانه، بعد كده تقوم حاطط السماعه، الحته دي من السماعه. تاني حته البيل اوكسيسكوب، تحط البيل اوكسيسكوب علشان تسمع الاصوات. ساعتها بيكون نو ساوند هيرد علشان انا ما عملتش اي ضغط، انا بس ما فيش غير ان انا شفت البريكر ارت فين وحطيت عليه السماعه. انا عملت كونستريكشن لا، يبقى كده هتفضل ايه، هيفضل سايلنت. ببدا بقى دلوقتي ان انا اعمل انفليشن للكف ده عن طريق البامب اهو. ببدا بقى اعلي الضغط في الكف عشان اقفل على البريكر ارتري، خليه تقريبا 30 مللي فوق السيستوليك بريشر اللي انا حسبته. يعني انا في الباتري ميثود بحسب السيستوليك بريشر، واقوم عامل ضغط هنا اعلى من السيستوليك بريشر. هو لو طلع لي مثلا 30، بعلي على 30. ساعتها بيكون مفيش اي صوت في البريكر ارتري لما بيكون مقفول خالص. يعني ليه؟ عشان هو كومبليتلي كونستريكت. اول ما بقفل الارتري خالص اهو، انا قفلته خالص، مفيش دم معدي، كده انا مش هسمع صوت. يعني السايلنت الموجود ده بسبب ان مفيش دم اصلا. ماشي، يبقى انا هفضل اعمل كونتراكشن واقفل على البريكر ارتري لحد ما اسمعش اي صوت. طيب بعد كده بعمل ايه بقى؟ ببدا افتح برضو تاني نفس ما عملنا، هفتح البامب الفالف دي تاني واحده واحده جراديولي، واقعد اخرج الهواء واحده واحده علشان انزل الضغط من الكف والدم يعدي. في الحته دي بقى هنبدا نركز في الاصوات. طيب قبل ما نخش على الاصوات نقول الحته دي تاني، ان احنا بعد ما نحط الكف حوالين الايد، بشوف البريكر ارتري مكانه فين، واقوم حاطط السماعه من ناحيه البل، ماشي، وابدا بقى انفخ البتاع ده في الكف عن طريق البامب لحد ما الدم يتقفل خالص، ما يعديش البريكر ارتري يتقفل. وساعتها باسمع silent، ما باسمعش أي صوت. في الأول باسمع أصوات على الbreaker artery عشان أنا عمّال أضغط عليه لحد أمّا الأصوات دي تبقى silent. أول ما تبقى silent باعرف كده إن إيه، إن كده ما فيش دم عدّى في الbreaker artery. أول ما أوصل للمرحلة دي بابدأ بقى أفتح الvalve واحدة، واحدة، والدم يعدّي واحدة، واحدة، وهو بيعدّي باسمع بقى بالسماعة. الأصوات اللي هاسمعها دي إيه، كلّها على بعض اسمها Korthoff sound. كل ده الأصوات كلّها اسمها Korthoff sound. بتتقسّم بقى إلى phases، ماشي، هنمسك بقى كل phase. وانا بفتح، اول ما اسمع كلير تابج، كلير تابج اللي هي الطقطقه، طق طق طق. اول ما اسمعها اعرف ان انا كده ايه، سيستوليك بريشر. ابص على المانوميتر، ابص على المريك مانوميتر، اعرف ان ده ايه، ده سيستوليك بريشر. بعد ما الطقطقه دي تخلص نخش على مرحله تانية اسمها ايه، المرمش. المرمش ده اللي هو الصوت اللي انا سمعته لكم في الاول، تمام. بسمع صوت مرمش بعد التيبنج. بعد كده بقى بيبقى جراديوال انكريز للصوت التابنج. يعني انا في الاول بيبقى فيه تابنج، في صوت طقطقه، بعد كده بيقلب على صوت مرمش، بعد كده بيرجع التابنج ده تاني، بس ايه، جراديوالي كده بيبدا يزيد بالتدريج. ماشي، بعد ما يزيد فجاه يحصل له صدى ديكريز، بيتقفل مراحل. المقصد دي اللي هو بيتكتم، تمام. يعني هو كان في صوت عمال يزيد فجاه قفل. اول ما بيقفل ده كده ايه، ده كده الدايستول. بعد كده بقى الصوت بيختفي خالص. ليه اختفى خالص؟ عشان خلاص كده انا قللت الضغط خالص، والبريكر ارتري بقى ماشي في الدم عادي، وبقى ماشي سايلنت. يبقى الفور فيزز دول هم بتوع الكورتيكوف ساوند. نحفظهم بالترتيب، ونحفظ امتى حصل سيستول وامتى حصل دايستول. يبقى تاني الاسكاتيتري ميثود من الاول خالص. انا حطيت الكف حوالين الارم عادي وظبطت الدنيا. ببدا ان انا احط السماعه عند الحته اللي بتاعت البريكر ارتري، وساعتها بكون بسمع حاجه؟ لا. ليه؟ علشان الدم ماشي، وهو ماشي من غير ما يحصل له كونستريكشن بيبقى ماشي في سايلنس. اول ما اعمل كونستريكشن ابدا انفخ الكف واضغط عليه اهو، كونستريكشن اضغط عليه، يبدا يحصل اصوات. الاصوات دي اسمها كورتيكوف ساوند. طيب انا دلوقتي هبدا بقى اضغط واقفل خالص، اضغط عليه واقفل لحد ما فيش دم يمشي خالص في الارتري. ساعتها باسمع صوت سايلنس. السايلنس اللي انا سمعته ده علشان ما فيش دم اصلا ماشي، الدم ثابت ما بيمشيش. اول ما خلاص اسمع السايلنت ببدا اعمل ايه، ببدا افتح الفالف واحده واحده. وانا بفتحها بسمع بعده اصوات، الاصوات دي على بعضها اسمها كورتيكوف ساوند. ماشي، يبقى انا بفتح الفالف امتى؟ بفتح الفالف اول ما اعمل انفليشن للكف، وابدا ما اسمعش صوت للدم اللي ماشي. ده معناه ان انا كنت بسمع، بسمع، مش انا بعمل اللي هو كونستريكشن، مش انا كنت حاطط السماعه مش سامع حاجه عشان الدم ماشي في خط مستقيم. اول ما اعمله كونستريكشن هبدا اسمع اصوات ماليش دعوه بيها، اقعد اسمع اصوات لحد ما الاصوات دي تختفي. اختفت ده معناها ايه، ان مفيش دم ماشي في البريكر ارتري. اول ما تختفي ابدا بقى افتح الفالف تاني علشان الدم يعدي. وهو بيعدي ده كده، دي كده الكورتيكوف ساوند. متقسمين على فور فيزز، لازم تعرفهم واحده واحده، وتعرف امتى بيحصل سيستول والدايستول. في الاول انا بفتح اهو، انا كده اهو من اول اي دي انا بقيت افتح الفالف واحده واحده جراديولي.
بسمع صوت كلير تك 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 كده. لما بسمعها بعرف ان انا في حاله ايه سيستول. ابص على القرايه بتاعت الميروميتر، اشوف ده سيستول، يبقى اكتب الرقم. بعد التايبنج ده بيبدا يتحول لصوت مرمش، صوت نغوشه. بعد المرمش يبدا جرادولي يحصل الانتنستي بتاعت التايبنج ثاني تنكريز. يبقى انا كنت في تايبنج، قلبت لمرمش، قلبت تاني التايبنج، بس ايه، جرادولي، اللي تزيد تدريجيا. وفجأة هتقوم تفصل، يحصل لها مفض دي اللي هي بتتقتل مرة واحدة تقفل. أول ما تقفل تعرف إن أنا في إيه؟ أعرف إن أنا كده في حالة الدايستول. ودي ساعتها الساوند بقى بعد كده بيبدأ يحصل له ديسابير، علشان الضغط اللي هو الكونستريكشن ده بيبدأ يقل خالص لحد ما الدم يعدي. وهو كده فكرة إن الدم يعدي يبقى كده إيه، الصوت هيبقى مش موجود، هيبقى فيه سايلنس. عندنا بقى حتة مهمة هنا، نوت بتقول إن الاسكالتاتوري ميثود مور accurate في حتة السيستول والدايستول. يعني أنا لما استخدم بالباتوري عشان أعرف السيستول، أوكي تمام، بس الأحسن تستخدم اسكالتاتوري تجيب لك السيستول بالظبط. ماشي، بس طبعا لازم تعمل اسكالتاتوري. يفضل ان انت تعمل اسكالتاتوري بعد ما تحسب السيستوليك بالبلباتوري. يعني انت تعمل بالباتوري الاول بعد كده اسكالتاتوري. ليه مش اخش على الاسكالتاتوري على طول؟ اصل الاسكالتاتوري بتحسب السيستول ده ستول، ليه اعمل دي؟ علشان لازم تعمل حساب حاجه اسمها اسكالتاتوري جاب. ايه هي الاسكالتاتوري جاب؟ The disappearance of Kortikoff sound above the systolic pressure and then reappear at lower pressure. احنا عارفين ان الضغط بيقعد يقل طول ما انا طالع. يعني الضغط عالي بيفضل يقل. الكورتيكوف ساوند مع تكريز في البريشر بيبدا يطلع اصوات معينه، تابنج، بعد كده الميرمش، بعد كده التابنج، بعد كده المفض، بعد كده بقى فيه سايلنت. مشكله بقى الاوسكالتاتوري جاب ان بيحصل disappearance of corticof sound، اللي هم الاصوات دي بتختفي من فوق الدايستول. الاصوات اللي فوق الدايستول دي كلها بتختفي. يعني المفروض انا اسمعهم، انا مش هسمعهم. بيبداوا يظهروا مع الضغط لما بيقل، يعني مكانهم بيبقى غلط. افتكر مثلا ان ده حصل مفرد يبقى ده دايستول، لا ده مش دايستول، دي مشكله حصل، ده ايرور حصل. ماشي. هي دي مشكله الاسكاتولوجي جاب، ان الاصوات ما بتبقاش ماشيه مع الايفنت اللي بيحصل. زي المفرد، المفروض المفرد اول ما اسمعه اعرف ان ده دايستول. حتى الاسكاتولوجي جاب المفرد ده لو سمعته، ده مش دايستول، ده ايرور، ده حاجه غلط. انا افتكره ان ده دايستول. هي دي مشكله الاسكاتولوجي جاب، ان الصوت مش ماشي مع الحدث المفروض يحصل. زي المفرد المفروض يبقى دايستول، لا المفرد ساعتها مش هيبقى دايستول، وانا هفتكره دستور، فكده هسجل رقم غلط. ماشي، عشان كده لازم تعمل البرباتري ميثود الاول. اعرف السيستوليك بريشر رقمه كام، اعرف الرقم بتاعه، علشان اول ما اشوف الرقم ابدا اعرف ده انا كده هو الكلير تابك. يبقى انا المفروض هسمع دلوقتي ميرمش، يبقى هسمع دلوقتي كلير تابك تاني، بعد كده هيحصل مفروض. ابدا اعرف الترتيب من الرقم. تمام، علشان انا لو ما اعرفش السيستول كام، وهبدا اعتمد على الاوسكالتاتوري في الحته دي، وفي اوسكالتاتوري جاب، هيبقى في لخبطه في الاصوات. ابدا بقى مثلا اسمع الصوت ده اقول ده سيستول، هو مش سيستول، الصوت ده جاي في وقت غلط. او مثلا المفروض الصوت قفل، افتكر ان ده الصوت، ده مش ده الصوت، ده حاجه تانية. فانا لازم اعرف السيستول بريشر كام من الفالباتوري، علشان وانا في الحاله دي، وانا في الاوسكاتاتوري، وانا في المرحله دي، ابص الاقي مثلا الميركوري وصل عند الرقم بتاع السيستوليك اللي انا لسه عامله في الفالباتوري. اول ما اشوفه اعرف ده انا كده في الفيز 1. ابدا بقى اركز عشان اسمع الميرش والكلير والمفروض. تمام. فاسكاتوري جاب دي بتلخبط الاصوات بتاعه الدم. ماشي، وبتأبير في اللور بريشر، يعني في لخبطه بتحصل. لازم احدد السيستوليك بريشر علشان منه ابدا اعرف امشي بالريتم ده. وكده احنا خلصنا السكشن بتاعنا. بس قبل ما نخش على الاسئله، تعالوا ناخد مراجعه ريفيجن كده سريعه. احنا قلنا السكشن متقسم لثلاث حاجات: الكارديك اسكولتيشن، والارتيريال بلاد بريشر، والريجيال بالس. كارديك اسكولتيشن اللي هو ان انا اسمع الهارت ساوندز، اللي هي الفيرست والسكند، في ثيرد وفورث، بس دول مش بنسمعهم بتكنيكس مختلفه مالناش دعوه بيهم. ماشي، بنسمعهم بايه؟ بنستخدم الستيثوسكوب اللي هو السماعات. عندنا فيرست وسكند هارت. الفيرست بيبقى بتوين الكلوجر اوف اتريوفنتريكال فالفز، لكن السكند بيبقى سيميليونال فالف. طيب البيتش هنا لو بيتشد، هنا هاي بيتشد، والصوت بيبقى هنا لب وهنا دبل، لب لب. الديوريشن هنا لونج، اما هنا شورت. related to cardiac cycle هنا isometric contraction phase اللي هو في والفيرست بارت اوف ejaculation phase. اما هنا isometric relaxation phase. الحته دي في المحاضره بتاعت الكاردياك سايكل. نسمع فين بقى الفيرست هارت ساوند والسكند؟ احسن مكان نسمع بيست هيرد فين؟ هنا في الماترال اريا والتراكاسبت اريا اللي هم حوالين الاتريوفنتريكولار فالفز. اما هنا الاورتيك اريا والبلمونري اريا اللي حوالين السيميليونر فالفز. تمام، وده زي ما احنا قلنا هنا، دي كده دول السيميليونر اللي هم السكند هارت والسكند هارت ساوند.
وهنا الفيرست وهنا الاتروفنتريكل اللي هم الفيرست هارت ساوند. ماشي، ايه بقى السيجنيفيكانس؟ انا ليه بعمل كاردياك اسكولتيشن؟ ليه بسمع ضربات القلب؟ علشان لو حد عنده فالفر ديزيز هسمع صوت ميرمرز ده لو احنا قلنا صوت رخم كده وخشن فيه نغوشه. تمام. ايه الماتيريالز اللي بنستخدمها؟ السيسوسكوب متقسمه من ايه؟ اير بيسز اللي انا هحطها في وداني، في الاوديتري ميتس، تمام، وفي التيوب بتبقى رابر من مطاط، واخر حاجه اللي هي الشيست بيس متقسمه لبيل ودايفرام. ادي البيل وده الدايفرام، البيل عشان اللو بيتش ساوند والدايفرام عشان الهاي بيتش ساوند. يعني ده للفيرست هارت ساوند وده السكند هارت ساوند. ايه بقى الستبس اللي انا بعملها؟ اول حاجه ابقى في وايت بليس، بلبس السماعات، وبعد كده هحط على 4 اماكن، 2 علشان اسمع الفيرست هارت ساوند و2 عشان اسمع السكند هارت ساوند. طيب الفيرست هارت ساوند هستخدم ايه؟ هستخدم البيل بتاعت الشيت بيس عشان دي اللي بتسمع اللو بيتش ساوند. تمام. عندنا mitral اريا وترايكاسبيد اريا. الميترال فين والترايكاسبيد فين؟ الميترال زي ما احنا قلنا في على الميد كلافيكولار لاين وفيبس انتركوستال سبيس، وقلنا ميد ميترال ميد الميد ميد. طيب التراكاسبيد في اللور سيرفيس بتاع الاسترنم. اما بالنسبه للبلمونري والاورتيك، البلمونري والاورتيك هما الاثنين عند الاسترنم في الليفل بتاع السكند انتركوستال سبيس، واحده على اليمين وواحده على الشمال. تمام. يبقى كده الثلاثه دول ريليتد للاسترنم، واحده على اليمين واحده على الشمال واحده. اما الميترال على الميد كلافيكولار لاين. البالبيتيشن اوف راديال بالس هو ان انا بحط الثلاث صوابع على الراديال ارتري من تحت. تمام. الراديال ارتري ده مكانه فين؟ فوق الراديوس، وهو بيبقى سبكيوتينيوس. انا لو حطيت 3 صوابع في المنطقه دي هحس بالبلس بتاع الراديال ارتري. بحط ايه؟ بحط الاندكس والميدل والرينج. الميدل الاندكس بيبقى توارد الهارت، اما الرينج بيبقى اواي فروم هارت. ايه بقى السيجنيفيكانس؟ اول حاجه الريت، ان انا بعد نمبر اوف بالس بير مينيت، بشوف كل بالس عدت في المنطقه بتاعت الراديال ارتري، واقعد اعد البلس. المفروض يكونوا من 60 ل 90 بلس بير مينيت. ده كده بينديكيت الهارت ريت. لو اعلى او اقل يبقى كده في مشاكل. وعندنا الريد، وهو المفروض يكون ريجولار او irregular. اللي هو ايه الريد؟ اللي هو المده او الوقت بين البلس والبلس، المفروض تكون مده معينه بين كل البلسات اللي هتيجي. لو بتختلف يبقى هي كده irregular، وده معناه ان في مشكله او في ديزيز. طيب الفورس احنا قلنا ان احنا بنستخدم الاندكس او اللي هو الفينجر ده احنا بنضغط على المنطقه دي، بنضغط على البروكسيمال اريا لحد ما نحسش ان في دم او في بلس ماشي هنا، وده بيindicate السيستوليك بريشر. الكونديشن بقى في ارتري وول، المفروض ان الارتري بيكون طري، سهل ان انا اضغط عليه واعمل له رننج. لكن لو هو كورد يعني هو ناشف او فيرم، يبقى ساعتها حاله اسمها ايه؟ اثيروسكليروسيس، تصلب الشرايين، فبالتالي الشريان نفسه بيبقى صلب ناشف. اخر حاجه الميجرمنت اوف ارتيريال بلاد بريشر. قلنا ارتيريال بلاد بريشر دي الليترال بريشر اون اوف بلاد على الارتيريال وول. طب السيستوليك والدايستوليك، السيستوليك دي الماكسيمم بريشر اللي بتوصل للارتريز في حاله السيستول، في حاله الفنتريكل كونتراكشن، دي بتبقى متوسط 120، يعني بين 90 ل 150. اما الدايستول دي المينيمال بريشر ريتشد in the artery just before ventricular ejection، يعني قبل ما الفنتركل يعمل ايجكشن، هو في حاله ان القلب عامل دايستول، تمام، ريلاكسيشن، الضغط في ساعتها في الشرايين بيبقى قليل، وده في الغالب الضغط بيكون 80، والرينج بيكون من 60 ل 90، عشان كده ضغط الدم بيبقى 120 على 80 ستول على دايستول. ايه بقى الماتيريالز اللي بنستخدمها؟ السفيجنومانوميتر والستيثوسكوب اللي هو السماعات احنا قلناها. طب السفيجنومانوميتر اللي هو جهاز الضغط، بيتقسم بقى لايه؟ بيتقسم الى الكف اللي هي بتبقى عباره عن رابر باج، شنطه مطاط كده حواليها كلوث انفلوب متغطيه بكلوث حته قماشه، كونكت تو تيوبس، فاهم؟ تو تيوبس، واحده علشان تبقى مع البامب، واحده مع الجهاز نفسه. عندنا بقى دلوقتي طريقتين عشان احسب الضغط، يا اما بالباتري يا اما اسكالباتري. البالباتري دي اللي هي بتحسب السيستول بس. البرنسبل امتى؟ when the pressure inside the cuff is raised just above the systolic pressure. يعني انا مش مثلا السيستوليك بريشر عندي برقم معين، انا بعلي الضغط اللي في الكف هنا بيكون اعلى من، سوري، الكف هنا بيكون اعلى من الضغط اللي هيمشي في السيستول. ايه الستبس عندنا؟ قلنا ان احنا نلبس الكف في اللور بارت اوف ارم فوق الانتراكيوبيتال فوسا ب 3 سم، والتيوبس اللي طالعه تكون في ناحيه ميديال سايد اوف ارم علشان ما ترخمش على البريكال ارتري، والسفنجمانوميتر يكون في الليفل بتاع الهارت. بعمل ايه بقى؟ ببدا ان انا اضغط في البامب دي علشان ادخل هواء جوه الكف فيتنفخ فيقفل ايه؟ البريكيال ارتري. اول ما احس ان انا مش حاسس براديال امبلس هنا، الامبلس هنا يقف، ده معناه كده ان الدم بقى ما بيمشيش، ابدا اعمل ايه؟ افتح الفالف جراديولي،
اقل، فالضغط يبدا يطلع من الهواء يبدا يطلع من الكف تدريجيا، والضغط يبدا ينزل. ماشي، فالضغط بينزل فالدم يبدا يرجع تاني، فهو راجع ببدا احس بالبلس. اول ما احس بالبلس يبقى ده كده ايه؟ ده كده السيستوليك بريشر، وانا كده حسبت السيستوليك بريشر من البلباتوري ميثود. بالنسبه للاسكالتاتوري، الاسكالتاتوري دي بتحدد لك التستول والدايستول. برضو باعمل نفس الحاجة، إن أنا باقفل الضغط على البريكيال ارتري، بس هنا الحتة الزيادة إن أنا باجيب السماعة وأحطها على البريكيال ارتري. من إيه؟ من ناحية البلب. طبعا في الأول أول ما بحط السماعة ما بسمعش صوت، أول ما أدخل الهواء جوه الكف ببدأ أسمع بأصوات ماليش دعوة بيها خالص. بفضل أسمعها لحد ما الأصوات تقف، بعرف كده إن إيه؟ إن كده البريكيال ارتري الدم اللي فيه وقف وما بيتحركش. أول ما أسمع خلاص كده مفيش أصوات بتشتغل، أبدأ بقى إيه؟ أفتح الفالف بعد جراديوال، فالدم يبدأ يرجع تاني. وهو بيرجع تاني ببدأ أسمع بأصوات، الأصوات دي اسمها كورتيكوف ساوندز. إيه بقى هي كورتيكوف ساوند؟ أول حاجة بسمع كلير تابنج، طق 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 كده. لما بسمعها بعرف إن ده سيستول. الطقطقة دي بتقلب إلى ميرمش. بعد بقى الميرمش ده اللي هو صوت النغوشة دي، أول ما بيروح يبدأ بتحول جراديوالي كده ويزيد يبقى كلير تابنج. ماشي، كلير تابنج دي يبدأ يجي تاني بس إيه؟ بيزيد تدريجيا. بعد كده فجأة يحصل له مفض، يقف فجأة، هو suddenly decreased. فاعرف ان ده كده ايه؟ ان ده كده دايستول. انا هنا في العمليه دي، انا في الاوسكالتاتوري انا اعتمدت على سمعي للكورتيكوف ساوند، عشان كده اسمها اوسكالتاتوري. لكن في البالبيشن انا اعتمدت على احساسي بالريديال بالس بالبالبيشن، عشان كده دي اسمها بالباتوري ودي اسمها اوسكالتاتوري. اتمنى ان انتوا تكونوا فهمتوا الحته دي كويس جدا، علشان حتى عشان الحياه مش لازم علشان العمل. وبرضه طبعا العمل هيخش في تفصيله بالذات في الحته دي. انت لازم تعرف الفيزز دي كل حاجه بتيجي قدامها ايه. يعني كلير تابنج دي ستول، ام الدايستول بتبقى suddenly muffled او decrease sudden decrease of ايه اوف الكلير تابنج. طيب هو هنا بقى بيقول لك ان انت يفضل تستخدم البلفاتوري قبل الاوسكالتاتوري علشان تافويد حاجه اسمها اوسكالتاتوري جاب، ودي بتبقى موجوده عند الناس عندهم ضغط. ايه الاسكاتوري جاب؟ ان بيحصل disappearance of corticof sound above diastolic pressure، هي اللي هم الحته دي انت ما بتبقاش سامعهم وهم ماشيين في الدم، عشان كده هي اسمها جاب. جاب فاضيه مش سامع حاجه. ولما الاصوات بقى بتيجي في اللور بريشرز، بعد كده مثلا لما بيحصل مفض او الصوت يقف بفتكر ده دايستول، هو اصلا مش دايستول، فبيحصل مشاكل في القرايه. عشان كده بيقول لك انت يفضل تستخدم البرباتوري عشان تحدد السيستول، تعرف السيستول ده كان على رقم كذا، فتبدا بقى من عند السيستول اول ما تشوف الرقم تعرف اهو انا بدات بالسيستول، يبقى انا كده في حاله كلير تابنج، وتبدا بقى ايه؟ تعرف انت هتقلب على مين مش دلوقتي، بعد كده كلير تابنج، بعد كده المطلوب. يعني تبدا تعرف انت هتبدا امتى. لكن من غيرها انت وحظك بقى، يا هتعرف يا الدنيا هتخش في بعضها. طيب نخش بقى دلوقتي على الاسئله. اول سؤال عندنا: The first heart sound is mainly produced by closure of A. احنا عارفين ان الفيرست والسكند بكلوجر اوف فالفز. انهي فالفز؟ الفيرست كانت atrioventricular valves، لكن السكند كانت سيميليون. الاورتيك والبلمونري دول اللي هم السيميليونر اللي هم السكند. طبعا اول كاردياك فالفز اكيد لا. ده دب ساوند كورسبوندنج تو ايه؟ احنا قلنا صوت القلب الفيرست والسكند، التسمية ايه؟ لب دب، لب دب، لب 1 لكن دب 2. Corticof sounds are produced by ايه؟ الكورتيكوف ده بيجي ليه؟ احنا قلنا اصلا الساوندز اللي بتيجي في حالة الاوسكيلاتوري هو في الاول بيبقى سايلنت علشان الدم ماشي عادي. اول ما بعمل كونستريكشن الدم بيبدأ يحصل له turbulent، والصوت بيبقى مش حلو. ماشي، او بيبدأ يطلع شوية اصوات بسمعها. يبقى كده الكورتيكوف بيطلع ليه لامينار بريف فلو اللي هو السايلنت، مش ده. الكاردياك فالفز دول بيطلعوا الفيرست والسكند ساوند مش عايزينهم. الفينس ريتيرن طبعا ده ملوش لازمه. لكن التيوبرنت بلاد فلو اللي هو لما بعمل كونستريكشن على البلاد فيسل بيبدأ يطلع صوت، الأصوات اللي هي بتاعت الكورتيكوف. A chord like artery is usually found in. لما بحس على الراديال artery واحس ان هو كورد، ده معناه كده ان الارتري ده فيه ايه؟ فيه تصلب شرايين اللي هو atherosclerosis. اخر سؤال عندنا: the normal range of diastolic pressure. الدايستوليك بريشر بيبقى من كام لكام؟ الدايستول الرقم بيبقى قليل، يعني اكيد مش 120 ولا 150، وبرضه من 90 120 كبير، و40 60 ده ضغط قليل جدا. من 60 ل 90، لان احنا قلنا السيستول والدايستول 120 على 80، فهو الدايستول كده 80 80 كده متوسط ايه؟ 60 90. عشان في حاله ان انت لو نسيت الارقام احفظ ال 120 وال 80، وساعتها بقى تعرف تحل. 120 دي سيستول بشوف بقى الرينج كده، وال 80 ده برضو الدايستول، يبقى كده تعرف تطلع الرينج. اتمنى ان انتوا تكونوا فهمتوا واستفدتوا معانا من السكشن.
وان شاء الله ربنا معاكم في العملي، وما تقلقوش خالص ان الفيسيو بتبقى لو انت فاهم السكشن كويس وحافظه هتلاقي الموضوع ماشي معاك. اهم حاجه بس ان احنا نعرف الاوسكالتاتري والبالباتري الستبس بتاعتهم، وحته كورتيكوف ساوند لازم تراجعها كويس وتعرف كل حاجه بتيجي الايفنت بتاعه، والحته بتاعت الاوسكالتاتري جاب تتذاكر كويس.